عندما يقول الرسول عليه الصلاة والسلام: إذا قامت الساعة وفي يد أحدكم فسيلة فإن استطاع أن يغرسها فليفعل. ولآخر لحظة اصنع معروفا واغرس فكرا، لا تيأس فالخير بنا فطرا. الله استعمرنا والأرض غدا تشهد، فحصاد اليوم غراس الأمس وغرس اليوم غدا يحصد. لا لم نخلق عبثا حاشانا، بل لنعمرها دنيانا، لنمهد دربا كي يأتي جيل يستكمل ما كان. لا لن تسكن همتنا ما دامت فينا غايتنا، أن نحيا في الكون كراما، إحسان يتلو الإحسان، لم نخلق عبثا حاشانا. وختام خواطر فلنأمل بشباب اليوم غدا أفضل، جيل يمضي جيل يكمل. ولآخر لحظة وأرسلناه إلى 100,000 أو يزيدون فآمنوا